اللي فاكر الساقية المهجورة، الساقية المسكونة، يا عيني تفضل طول الليل طول النهار الساقية شغالة. يقول لك الساقية مسكونة علي، الساقية الجنية بتطلع فيها بالليل وماسكة عيل صغير بتسرح له علي. خلي بالك من الساقية علي. كان هي ديت حاجات الرعب بقى واحنا صغيرين لما كانوا يطلعوا يحكوا لنا بقى على الساقية. ده فيها عيل صغير، ده كان فيها قرموط كان بينط 2 متر فوق وينزل فيه و... والساقية بتطلع أصوات بالليل وبتاع ومش عارف ايه. طيب عايزين احنا بقى نشوف الساقية دي. طبعا كانت المشكلة ان هي كانت شغالة طول الليل والنهار، يعني لو حد مسهر بالليل بيروي الأرض بتاعته مثلا كان ايه يشغل الساقية بتاعته وقاعد جنبها ومولع وقاعد. وبالنهار نفس الحكاية، يفضل متعلق عليها الجحش ولا البقرة ولا الجاموسة زي ما ايه اللي عنده موجود. وكانت لما تبطل بقى الساقية تبص يقول لك ايه بقى، وانا قاعد ابص الاقي ايه, واحدة شايلة عيل صغير بتسرح له وقاعدة على الترس بتاع الساقية ولابسة ابيض في ابيض وعمالة تسرح للولا عيل صغير. ومرة يقول لك ده كل شويه اسمع صوت واقوم اطلع اجري اوقف البقره وابص وانزل في قلب الساقيه من جوه مش لاقي حاجه. واللي يقول لك ده الساقيه بتمشي لوحدها بالليل وبيطلع منها اصوات ومش عارف ايه و... والجميزه اللي جنبها اوعى تروح عندها بالليل. الساقيه بتشتغل والجميزه بنفضل طول النهار ناكل فيه. والتوته اهم حاجه التوته دي، التوته ديت بتفرع ممكن 27 متر يمين على 20 متر شمال على 100 متر في السماء، وفيها توت على كيفك. والتوتة ديت مسكونة وهتروح عندها. يفضل بقى السائح كنا حكاوا عن السواقي ديت، السواقي القديمة بالذات السواقي القديمة قوي. والمشكلة ان السائق شغال 24 ساعة في ال 24 ساعة. و و وخلي بالك من الساقية القديمة، الساقية مسكونة عليه، الساقية مسكونة. واحنا صغيرين بقى فانا بسمع الحكاوي فقلت بقى اما اخوف العيال الصغيره، العيال اللي من سننا كده. كنت اقوم واقف في البرندة واشوف اي حد ايه ماشي من طريق الساقية القديمة، واقوم لافف من الناحية التانية ورايح مستنيه ورا الساقية وجايب قلب طوب حلو كده وشغال بقى عمال اخبط خبطتين واسكت، اخبط خبطتين واسكت، والعيال تقدم رجلي وتأخر رجلي هوب يرجع يجري يدخل يجري يالا ولف الناحية التانية يطلع جري. ده كانت أيام الساقية القديمة ديت. عايز تخوف حد وتعرف سرعته بصحيح، خوفه وهو رايح أي مشوار أو أي مكان بالليل لوحده أو بالنهار في عز إيه، في عز الأيالة كده. يديله بس نبذة كده إن المكان ده كان فيه عوق وكان فيه لمش وكان فيه كلام من ده. كل ساقية قديمة كان لها قصة. اللي يقول لك مش عارف بتقعد تخبط طول الليل وتمقمق طول النهار، واللي يقول لك بالليل ده الجنية بتطلع تسرح فيه، واللي يقول لك مش عارف عيال صغيرة بتعيط، واللي يقول لك واحد جاب عصاية وجاب مش عارف عمال يخبط فيه. الحكاوي والقصص دي كلها كانت لكل ساقية من دول قصة. زي النداهة كده لما كانت بتطلع تنادي على الجماعة عشان تقول لهم يلا، زي نفس نظام النداهة كده اللي كان يقعد يقول لك ايه النداهة بتيجي كل يوم عند البيت وتخبط عليها وتقولي تعال. نفس الحكاية كده السواقي القديمة كل ساقية لها قصة ولها حكاية. لما بطلت السواقي بقى اللي تحتها البير بتاعها فاضي بس مليان سمك، خلاص اتسدد بقى ومعادش المية بتوصل لها وفاضية. تسمع بقى الخروش يقول لك اوبا الساقية اشتغلت يا حاج، يلا بينا لم عزلك ولم دنيتك يلا بينا ما احناش قاعدين في المكان ده.
فهي السواقي ديت كان بيبقى الواحد في يوم يبقى مثلا جاي بالليل ولا جاي الظهر كده ساعة الأيالي، ساعة ما يفتكر الساقية ولا المكان ده ما بيعكنش يقعد في المكان بقى. كنت تلاقي الواحد بيجري على الطريق بيعفر وراه، ولا عربية ولا العربية القلاب بتعفر وراه، بتدلع على التام